والله الا احسن حاجة دار ميسي ديالنا بالله. واحد assist واحد ديال العالميه. والله يتوى حتى قلت يكونوا رجل صافي زين. المحطة الثانية في الشوط، لكن ال passe، التمريرة كانت متقنة. عفريت لا عفريت، معليش. كاين البرغوث الصغير غيكون hors-jeu الدراري بحال والو. 1-0 يتقدم. جالوش 1-0 المغرب، 1-0 الدراري. ماشي دقيقة باقي ما داروهاش كاع. الفتى المغربي ابراهيم القيش. ماما افريكا والفار، والله ما فيها شي حاجه، والله ما فيها شي حاجه. اش فيها؟ هو عاوتاني في الفار الدراري، والله هو في الفار. هذا الشيء قلب. لا لا لا. انا بلا اللقطة هذه لا ما فيها والو. اش غيكون فيه؟ صافي عاوتاني قعدنا هنا هو. ولاد اليوم اعطاك شبع واحد العجب ولا البقرة شبع وجاب. ناري سكتوا مع سجل. قال لي لا شيء انتم عاطينوش ب10 صاحبي. شوف الله يرحمه، الشيء خاص تعطيو ال10. حقيقة الحديدي الدراري، هاد الحديدي تا هو راه راسي من الراجل، والله العظيم ما كيبان كبير. في التنفيذ. لنترك العاطفة جانبا، نهضروا شوية. ياسر بولفويلة نادي ناحية اسمه. الدراري 2-0. دراري اهداف الاشبال في اخر لحظات الشوط الاول ياكد تفوق المنتخب المغربي، المنتخب المغربي. كنشروا ما يتسالوش. الثانية بحال الجزء الاول بحال الثاني، بحال بحال. مع اجاكس امستردام الباص. الله تقعد. عاطي مالك، استلام الطلعي، طلعي.